هلا اول شيء عم باكل بالدولار 400 دولار، يعني بعمل send اثيوبيا بالدولار. هلا ما فيني اعمل send باللبنان، باكل باللبناني. شو بيعملوا بعدين هيدا لبنان؟ ايه بيعملوا هيك، بيطلع 200 دولار بس.